عزبه. اه، والو، كنت coiffeuse، دابا جلست من الخدمه، غدا الماكلة والنعاس. عندك الحرفة ديال الصالونات؟ اي. اي. بغا نتزوج رفقي. اها. اها. ها انا. جلسي على قاعك. اش داكشي تما شاري تما؟ لا والو، ماشي على والو، ويلي اصاكي. شي على شي فيوش ماشي ديال الضو ديال الفوق. اه، غادي la ring light غير باش نبان. جلايس اس باغا تزوجي؟ اه، بغيت نتزوج. واش على الضو داك الاخر داك؟ ما عنديش، عندي الضو خافت، ديرها على حسب عينيا كضرني. كضرك؟ اه. واخا، سماك الله. فاطمة الزهراء. ها؟ فاطمة الزهراء، فاتي فاتي. فاطمة الزهراء. اه. شحال في عمرك؟ 20. 20؟ اه. فين ساكنة؟ بوسكورة، كازا. فاطمة الزهراء في بوسكوره كازا، 20 عام، فايت فيك الزواج؟ لا. علاش؟ باقي ما كتبش، يلا كنقلبو. شوفي، حطي التليفون، جلسي على قاعو، بقاش شاديه في يدك كتلعبي بيه تما، دوختيني. حطيه. صافي، ها حطيت. ما حطيتيش. وغا غنبان فقير، ما لابساش مزيان. انت ما جالسة تما بحال ديك السردينه. باغا نتزوج رفقي، جوجني عافاك. قلتي ما عمرك ما تزوجتي؟ اه، لا عمري. عزبه؟ اه. اش كديري في حياتك؟ والو، كنت coiffeuse، دابا جلست من الخدمه، غدا الماكلة والنعاس. وشكون اللي كيصرف عليك؟ والديا. والديك؟ آه، الله يخليهم ليا. امين، الله يخليهم لك. ولكن ما غتخدمي، ما غتقلبي على خدمه، ما غتبقاي جالسة على السريط والمريض ورقاد؟ لا، غنرجع للخدمة دابا غير مع الصيف، راك عارف. ما كتخدميش في الصيف؟ لا، هدا الصيف والصالون brushing وداك الشيء غير الصهد. بصح هكاك، يعني انت الخدمة انت عندك الحرفة ديال الصالونات؟ اي. اي، تجي معايا فمك شي شويه، هضري مقاده. صافي. كتكمي، كتشربي، كديري الشيشة، الكارو؟ لا لا، ما كندير والو، باينة فيا؟ ما كنقولش باينة فيك، واش كديري؟ لا، ما كندير حتى شي حاجه. هاكاك، حيت راه اللي كيديروا ما كتبانش فيهم، راه كيديرهم 16 وما تبانش. دابا تبارك الله. لا، انا ما كندير والو. العمليات. غير الماكله، انا بليتي الماكلة والنعاس، هذيك هي بليتي. كاين اللي كتكون عندها كحلة وكتردها فانيديه، كتمشي كيردوها على فانيديه. آه، عرفت، glaçage. glaçage، هاكاك. قولي لي، كتصلي ولا ما كتصلي شيء؟ الصراحة الله يسمح لي، كنصلي وكنقطع، ما نكذبش. هاكاك، علاش كتقطعي؟ اش نقول لك السر فقيه، ما الله ينعس الشيطان اللي فينا. امين. واخا، هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره فاطمة الزهراء؟ ايوا يكون من ديك 30 والفوق. حيدي يدك من دوك الثقبات التحتانيه، راه كنسمعك. قلت لك يكون من 30 والفوق. من 30، ديك الفوق اللي بغيت نعرف، 40؟ اي. ها؟ اه، سير فقيه. من 30 ل 40. وشنو المواصفات اللي باغا فيه شكلا؟ شنو، كيفاش كيعجبك الراجل شكله؟ صراحة يكون الراجل beau gosse. بالحياة؟ بغيت يكون beau gosse. بلا لحية؟ لا، اللحية، اللحية هي كلشي. هاكاك، يعني ضروري يكون بلحيته. اي. هاكاك، ومن غير اللحية كيعجبك الراجل يكون طويل، قصير، متوسط؟ لا لا، يكون طويل، انا طويل، انا في 269. هاكاك، تبارك الله، طويلة، يعني خاصك الراجل يكون مترو و80. بحال داكشي. هاكاك. وشنو المواصفات اللي عندك في هذا الراجل من غير الشكل؟ كيفاش باغية؟ يكون ولد الناس، درويش، كيقدرني نقدرو. صافي، يكون خدام بخدمته على قد الحال وداكشي، صافي، ماشي شي حاجه. ماشي شي حاجه. انت دابا مثلا لقيناك دابا واحد الراجل، واحد الشاب مثلا، يقول لك مثلا تسكني مع امي واحد العام بما ندير ونسكنك في دار. صح، خاصني نكون كنبغي الا بغيت نغامر معاه بحال هكا. اه. اه، نقدر. خاصك تكوني تبغيه. اه. ايوا على هاد عاوتاني الراجل. الحب ما كي الحب كيجي مور الزواج. لا، ولكن ضروري غتبغيه قبل الزواج. اه، واه، حاجة باينة هادي. من بعد الزواج، ولا ما بغيتيش من بعد الزواج تبقاي تقلبي على البغيان. خاصك لا، تبغيه خاصني قبل. ديك نبغيه. الهضرة ديال من بعد الزواج هضره خاوي. خاصك تبغيها وتبغيه قبل الزواج، ومن بعد الزواج كيتطور داك الحب، كيمشي بعيد. اما انت ما كتبغيهاش، كتشوف فيها وكتقول يا اخي اعوذ بالله، اش من حب كتقلب عليه؟ كتقلب على المشاكل، ما كاين حب. واه باش نكونوا واضحين، هاد السيد اللي غتاخذيه خصك تكون تبغيه. هو ضروري، الحب هي ضروري تكون. زيدي، اييه، يعني تصبري معاه لا جلستك مع دارهم؟ اه، لا، نصبر، انا صباره. صباغه. اه. واخا. شكون اللي مهتم بفاطمة الزهراء؟ 20 عام عمرها ما تزوجات، تتقلب على شي راجل ما بين 30 و 40 عام، يكون معقول. الا كان شي ولد الناس يكتب. يلا نشوفوا هاد les commentaires. يلا، بانوا بانوا بانوا. يلا انت سكتي، ما خصكش تهضري، خصك تبقاي حشوميه في بلاصتك، عروسه شاده حق الله، فهمتي؟ حق الله؟ ويلي. لا. ماشي حق الله، لوك. تزوجت بعدا باش نشد حق الله. ها؟ تزوجت بعدا باش نشد حق الله، باقي. لا. تزوجت. بلاتي، شكون اللي عنده ما بين 30 عام و 40 عام يكتب. شكون اللي عنده ما بين 30 عام و 40 عام تكتب. شنو هما الشروط ديالك؟ انا ما يكونش غير كيكمي وكيشرب، المهم ما يكونش مبلي. الصراحة هادو هما الشروط ديالي. ما يكونش مبلي. اه. هادو هما الشروط. ما عندك حتى شي شروط زعما؟ لا، هادو هما العائق الوحيد، فهمتي؟ واجي نقول لك، الا تزوجتي غادي ديري الزيف ولا تبقاي هكا؟ لا لا، غندير الزيف ضروري، داكشي ديال انستا وتيك توك، الزيف، نولي فهمتي بنيته بعقلي. غديري الزيف؟ اه. اها، والخدمه، غتبغي تخدمي ولا تجلسي في الدار؟ لا، الصراحة نجلس في الدار. لوك خويا، شكرا. غتجلسي في الدار؟ اه. اييه، واخا، ما كاين بس، واخا. يلا، شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ شي راجل ما بين 30 عام و40 عام، اللي بغى يتوكل على الله في هاد البركة يتوكل على الله، راه ما غتلقاش بحالها، ظريفه، معقوله، صبابه. السلام عليكم. كاميرا خويا. السلام عليكم. كتفلى انت، اجي تبلوكا، اجي اجي. تما كنفقيه، بغى يطلع عليا. اه، جا تبلوكا، صافي، ومشى بحاله، عمرو بقى يطلع لي هذا ال live. ارى لي شي راجل معقول ما بين 30 عام و40 عام، الا كان شي راجل معقول. الناس. طلع اخويا، السيدة راه معقوله. السلام عليكم. الله ينعل الطب وندير امك. الله اكبر، الله اكبر. لا، الفقيه ما عنديش دار. اه، سكتي شويه، ما ترياجيش، ما تدويش، خليني انا اللي كنكلف بهم وكل شيء. انت عاد جلسي تما، ما كاينش اللي غيأذيك. جلسي تما الارض، خليك جالسة مرتاحة مع راسك، جاية عند خوك، ما كاينش اللي يأذيك، اللي غيأذيك غنشطبوه الارض. الله يحفظك. هذا هو اللي كاين. السلام عليكم. هذا محاش عنده 30 عام. السلام عليكم. السلام عليكم. حفا مكتب. 32. يلا دير وجهك. مرحبا. باش مصور calculatrice. كاميرا. دابا مزيان. مسح الكاميرا. الكاميرا. مسح الكاميرا. ما تتبانش اصاحبي. تيليكوم. واحد الدجاجة مضروبة، فهمتي؟ دجاجه السلام مضروبة. عليكم، بخير؟ الله يحفظك، كنت مزيان؟ الله يحفظك. والله ما سير حاول تمشي هكاك شوية دابا، ما كاين باس. كنت بخير، مزيان، لاباس عليك؟ قول لي 30 عام عندك؟ اه، 30 عام. ما بقاش 32. هبط صيتك انت، كذاب. ناري يطلع من الماس. آه. كذاب من الاول، كذاب. قول قال 32 شويه، قال 30. ارى لي شي راجل معقول يكون ما بين 30 عام و40 عام. خليتو تنسى وسولتو. اجي نتايا، شكون اللي عنده ما بين 30 و 40؟ عاودي النداء ديالك، عاود. بغيت شي راجل من 30 عام ل 38. عاودي قدمي 37. راسك ليهم يعرفوك شكون انت. آه. انا فاطمة الزهراء، ساكنة في كازا، عمري 20 سنه. باغا شي راجل يكون دريويش، ولد الناس، ما يكونش مبلي. ايوا صافي، من 30 ل 38، 37، بحال هكاك. من 30 عام ل 38 عام. 37، بحال هكاك. بلاتي بلاتي، نشوفوا، راه الظريف طلع لنا هذا الوليد هذا، عادل الصرغيني. واخا نشوفوا هذا الوليد هذا بلي معقول. السلام عليكم. اسير رفقي. لا لا خويا، ما مهتمش، الله يا يسهل عادل. عليك. كي داير اخويا عادل؟ بخير؟ اجي انا تبلوك، اجي اجي. واش طلعك عندي؟ لا ما مهتمش. اه أجي. باهوش. bloque. انت باهوش، انت واحد الباهوش من الباهوش الكبار. انا كنقول لك ماما جاي تحجي تجي عندي، غادي نخليطها بوك، انا كنقولها لك. الفقيه ما طلعش علي، انا هضرتي فاسيه. اه. انا هضرتي فاسيه. على تيفاسيه. لا، غا هضرتي. السلام عليكم. بغا نتزوج رفقي. باطين على زبور امك، بص عند والديك. قال لي شي راجل معقول ما بين 30 عام و 40 عام، ياك هادشي اللي قلتي؟ اه صافي، هو هذاك الفقيه. هاكاك. يلا، شكون اللي عنده ما بين 30 و 40 عام ومهتم؟ فاطمة الزهراء عندها 20 عام، عمرها ما تزوجت. قولي لي، عمرك حبيتي؟ شحال هادي. باين الحب ديالك تي صعيب. اه. الا بغيتي انا ماشي بغيتي. باستف. لا بغيت شي واحد صافي بغيتو. مشى فيها. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا ديال انا يا كامل. الموت. مرحبا. فين ساكن انت؟ اسبانيا. ها مرحبا، كاميرا ديالك. مرحبا، تقدر تصيفط عليا الفقيه. مرحبا، تفضل. تشبعيت مع بايلا اتادي الكاميرا. دابا مزيان؟ مزيان. اسميتك؟ يوسف. يوسف، مسح ديك الكاميرا. دابا مزيان؟ مزيان. يوسف، شحال في عمرك؟ في عمري 31. يوسف، حط تليفون fixé، الله يرضي عليك، باش نسمع نهضروا مزيان. حطو. شو دابا، واش مزيان؟ حطو. بقى معايا واحد الدقيقه. هو دابا انت درتي لي بحالها، قلت لها حطي، قالت لي حطاتو يا هزه هاكا. دابا مزيان؟ يوسف، قلتي شحال في عمرك؟ عمري 31. تبارك الله، ساكن في اسبانيا. اه. هاد السيدة مهتم بها؟ ولا بغى الله. مزيان. قول لي، فايت فيك الزواج؟ مطلق؟ لا لا، ما عمري. ما عمرك. كتبان فيك ولد الناس ودريويش، والله اعلم. والحمد لله. انت عازب؟ لا، عادي. ما عمرك ما بغيتي؟ عمرها ما كانت عندك شي علاقه؟ زعما شي علاقة اللي هي جديه، لا. هاكاك، مزيان مزيان. وانت شنو تدير في حياتك؟ هنايا تنخدم هنايا في الصباغه. الصباغه، صباغ، مزيان. كتخدم راسك ولا مع شركه؟ لا، تنخدم راسي. مزيان، الله يسخر لك الامور. وانت يا كتكمي؟ كتشرب؟ لا، ما نكمي ما نشرب. واش فكرتي عاد هضرتي؟ لا، ما قلت لك ما تنكمي ما نشرب. ما تكمي ما تشرب، علاش؟ كيفاش علاش؟ لا اللي انا سولتك علاش ما كتكميش. ما تنكميش حيت انا ما عمري كميت، ما عمري شربت. ولكن علاش ما كتشرب؟ علاش ما تشرب؟ حيت اصلا داكشي ما خدامش. توسكا، شكرا خويا. ها هذاك الشيء ما خدامش. ما خدامش مزيان. آه. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ نصلي. كتصلي. داخلنا عليك بالله، ما عمرك ما دوزتي الحبس؟ الحبس عاودي. اه سولتك انا. لا. الحبس ما عمرك ما دوزتي؟ لا. واخا. وبالنسبة ما عندك حتى شي مرض؟ ما مريضش؟ لا. صافي، يلا هضر مع سيده. انت فين مشيتي؟ انا ألو. صيفطها انا. ديري كاميرا. الكاميرا ما عرفتش مالها تسدات. ها انا. رجعك ياك في الاول. كتشوفوني؟ آه انا ما كنشوفو. كنشوفكمش. كنشوفو كنلف على الكرطيطه. هضري مع سيده. Ça va، لاباس صافي الحمد عليك؟ لله، وانتي؟ كلشي مزيان؟ ما طبيعي الحمد لله، ça va. Ça va. ايوا كتكمي؟ كتشرب؟ شنو كدير في حياتك؟ الخدمه؟ لا، راه مثلا كمي ما نشرب. الخدمة تخدم peinture صباغه. متشرفين. انا بلاصة فين قلتي لي عايش؟ في المغرب. ما قلتيش لي عايش في المغرب، زعما على انا مازال برا ما فين قلت عايش؟ لك فين عايش في المغرب. آه، فين عايش في المغرب بعدا؟ واد زم. اه، واد زم. انت عطي التليفون لوجهك كيبان عاد. ها انا صفقي. ما تعصبش لينا. ها هو على برا فين عايش؟ آه، على برا عايش في اسبانيا. آه، انا بلاصة في اسبانيا؟ آه، في الميريا. آه، مشرفين. المهم انا فاطمه، ساكنة في كازا، في عمري 20 عام. مزيان. آه، عمرني تزوجت. ايوا مزيان. الا كنتي ناوي المعقول مرحبا. حنا ما طلعنا ثانوي المعقول. ايوا حيت راه ما نعرف عاوتاني بنادم راه كيفاش ما نعرف؟ حنا كانت شي حاجة ديال المعقول مرحبا، ما كانش. كاين المعقول، بغيتي انت المعقول حتى انا باغا المعقول. وراه c'est normal، راه ما طالعين انت طالعين على اساس المعقول. فين ساكن في المغرب؟ مع داركم ولا راسك؟ لا، في المغرب ساكن مع دارنا. الفقيه حسابك غتقول شي حاجة الفقيه، ما عرفتش علاش. ما غيقول والو، هو راه غير لا، تنشوف فيه هو اللي يحشم ما باغيش يدوي. لا، ماشي هي تتسولني انا أنا. كنجاوبها، واش فهمت؟ ادوي، شنو هما هضر، شنو هما الشروط ديالك؟ ادوي. شنو هما الشروط نتاعك؟ الشروط ديالك، عرفني براسي مزيان، فهمتي؟ حيت الزواج هذا. بالنسبة لنا بعدا الزواج، بالنسبة للزواج الشرط ديالي واحد يكون هذا اساسي، هو انك دير الزيف. الزيف ندير، ولكن شي انت غتهلا فيا وغتطلع معايا ولد الناس غنموت معاك. و c'est normal، راه ما غادي تتزوج بواحد الانسان انت غادي تموت معاه ولا؟ اه بصح. الانسان يموت معاه، وراه هو الحقيقة راه هي هذه، ماشي. حيت كاين الفقيه اللي كيقولوا ما كاين عليها شي شروط غادي تكون. كاين اللي كيتفق معاك، قد بيه. هي راه كاين اللي كيقول في الاول في الاخر كضربوا اللقوه. حيت انا دايزه من هادشي، فهمتي؟ ماشي كنت غنتزوج وما كتبش سيدي ربي. داكشي على المكاتب، ولكن فهمتي حنا اللي تفاهمنا الشروط داكشي اللي قلنا هما داكشي هو اللي غادي يكون، ماشي شي حاجة اللي غادي نزيدوها من الروس. اي انت بالنسبة لك المراة تبغيها دير زيف ولا تجلس في الدار؟ الخدمة ما تخدمش ودير الزيف. دير الزيف. شوف نقول لك واحد القضية. شو كيدير العوينات ثاني؟ اتفق معنا؟ ما عرفتش نعسات ولا ما. الو. هاي مشيت. الظريف طلع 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 السيدة بلاتي زكا، ما تمشي فين تجيب تطلع عروسك بلاتي. مرحبا. ريح تما ما تمشي فين، انا غنشوف دابا نشوفها فين هي. بلاتي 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 نطلعوا لك بعدا السيدة دير لك الفال. السيدة غدير لك الفال بعدا. بلاتي. الو. المخدرات وهذاك الشيء، اقسم لك يمين المخدرات، الشراب، هادشي ما تيدير والو، هادشي عطية بحالك. فين هي هاد السيدة؟ الو الو. اي الفقيه الممسوخ ضربه فيا حتى ندوخ يا الفقيه الممسوخ. اباطي نعصب برمك تا كضحك باط. اللي باغا تزوج كتب لي انا. سلام. دابا كاميرا اختي. اوكي درت ما عرفتش، بغيت نحط الفلتر. سلام. لا حيدي الفلتر اختي، الله يرحم الوالدين، ما خدامش داكشي. طبعا بغيت نحيد دقيقة. يقول لي كيفاش عافاك. كاين واحد الستيلو لتحت غتورك، ما نعرفش انا، ما كنعرفش. اي ستيلو. اوكي غتمشي غتحيدي داك. اعدادات. الو. دقيقة معاك. ألو؟ انا معاك. اش بغيتي اختي؟ بغيت نحيد الستيلو. لا ما تلاحت والو، ورده ما تلاحتش. شتي الدنيا كي صحراء، شحال كيتفرجوا، بلاد كتفرج. انا راه شتي الدنيا كي دايرة، بلاد كلها كتفرج، محوله هنا كتفرج. شتي القضية كي دايرة. عرفاش ما يجيش عندي واحد يقول لي كذاب. كيفاش كذاب؟ من زبور امك شفتي هنا السبوعه كيتشيروا، راه قبيلة 25000 في ال live. ديما خويا نفس الاشخاص، هاد السيد ديما كيجي كيدعمني، نفس الاشخاص. الناس الاخرين ما انسان ما نعقلوا. انا ما نقول لكم حتى حاجة، انا غنكمل البرنامج. لهلا يقلب بشي واحد، فهمتي؟ لهلا يقلب بشي واحد، غير هو انسان خصو يخمم مرة مرة. والسيد 3 سوايع 4 سوايع جالس، راه فيا نمشي ندير جولات، نطلع نلعب جولات من الصباح حتى الليل وبخير. ولكن لا، كتقول دير واحد ال concept هذاك الناس باغي يتفرجوا، والانسان يفكر شوية. اشنو فيها شحنتي واحد الحوته 2000 نقطة ولا واحد 1000 نقطة، راه ما فيها حتى حاجة. راه الناس من الصباح حتى الليل وهما في الجولات. انا تنحل live حتى 10 د الليل، حتى 10 ديال كنحل live، وكنجي يلا كتاخذ ديك الجدريه واحد 10 د الزرافات ولا 10 د الحوتات وكتبدا وبنان كلشي ديال الفكهه. راه الناس كتاخذ الملايين ديال الكوينزات. حشومه. مرة مرة الانسان يتفكر. ولا لا؟ واش كاينه ولا ما كايناش؟ واش كاينه ولا ما كايناش؟ انا كنهضر مع الناس زوينين، اما بوزبال ما كنسوقش ليه. انا تنهضر مع الناس ديالي، الناس ديالي. اما بوزبال ما كنعتبرو كاع واش كاين عندي هنا. كنهضر مع الناس اللي نقية في عقلها، الناس اللي كتفهم، الناس اللي عارفه. جالس والضواوات وعينيك كيتفرقعوا وجالس هنايا وشحال من ساعة هنا. انسان كيفهم. كنهضر مع اللي كيفهم. ملي حمار، حمار هذاك ما نسوق ليه. بقات نبح حتى الصباح، فهمتي؟ انسان على الاقل واحد الحوته شارجيها، بسم الله يستاهل اخويا هاد الفقيه التيك توك كامل. اشنو فيه؟ انا نهار ما كنديرش ال live كنبغي نتفرج شي live، والو. ها الجوالات وما كاينش شي كيهضر معاهم، الجوالات من الصباح حتى الليل، الاهداف مع راساتهم، فلوس داخله بخير، والله ما يتسوق لك. غندير كان البرنامج ولا نسوق ليك ولا ندير. الناس خدامه مع راساتها من الصباح حتى الليل، ولكن الانسان كيجي كيدير 3 سوايع 4 سوايع وكي animer. حشومه. ماشي لا واحد السيد قال لي حسدتهم، لا ما كنحسدش انا، حيت هذا ولا هو كيدخل انا راه كندخل بحال فهمتيني؟ ما عنديش انا خدام على راسي. اللي كيحسد هو بحالك، اللي يدير faux compte فيه واحد abonné وما عند زبور ما يدار من الصباح حتى الليل هو مقابلني. اما انا نايض كندير لايفات ما كنقابش عباد الله، فهمتي؟ انا مرة كنكون ديزو بنهار يطلعوا لي الناس، كنشوف راني ماشي في ميت، راه كنشوف ديما خويا الله يحفظك. انسان جالس ما عليه ما فيها باس، مرة هو السيد بوحدو اللي كيضرب او 14000 كاين على السيد، كاين عاد ديما هو اللي كاين، هو اللي كاين 14000 واحد في ال live، هاد السيد هو اللي كاين. حوته فيها 2000 نقطه، ما يمكنش، حيت مرة خصك تشوف الناس اللي معاك واش محزم مع الناس مزيانين، واش كاينين الناس نيت معاك ولا ما كاين والو. انا بقيت كنشوف بالعاني ساكت، ما قلت حاجه، بالعاني ساكت كنشوف. شوما ديما مو انت نفس الشخص، نفس الشخص، الناس جالسة كتفرج ويدور مع الدوره، بان لي شي واحد كيغوت ورد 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 double double كيصيفط ليه. حنا جالسين 3 السوايع حنا جالسين وكنشوف ال live بق 25000 ال live، عيب. ها انت نفس الشخص، ها انت نفس الشخص، ديما نفس الشخص، نفس الشخص. واللي ما عندوش، اللي ما عندوش على راسي وعينيا، على راسي، اللي ما عندوش على راسي انا نخدمو، واللي يحتاجها مرحبا به. تنهضر مع اللي عنده، اللي داعم، اللي ما عندوش ما عندوش حق يدعم. انا كندور فيهم يدعمني نرد، ما عندي ما ندير بها. كنهضر مع الداعمين اللي تبارك الله اللي فلات، اللي كيضربوا الاسود ويضربوا الانيفرسات ويضربوا، راه حتى حنا من حقنا انه يكون واحد الدعم هنا، لان واحد live كبير وعندنا جمهور تبارك الله كبير، راه من حقنا حتى حنايا يكون عندنا واحد الدعم. حيت راه لا يعقل واحد ال live فيه 25000 واحد في ال live وما تنزلش فيه حوته وما تنزلش فيه زرافه، راه لا يعقل، لا يعقل. انت انا كنهضر وواحد كيكتب لي عكاشه، فهمتي؟ باش تعرف بنادم معقد منك، فهمتيني؟ مريض منك. ديمام اخويا شكرا. عكاشة مالي كليت لك الحلوة لاختك؟ او واقع الا كليت الحلوة لاختك نقدر ندخل العكاشه، هذه ممكن، ممكن، هذه ممكن نقدر يديونا عليها. اما انا ما درت لك حتى حاجة، بعيد عليك، ما قربت لك، ما كنعرفك، ما بيني وبينك مشروع، ما كنقمر انا وياك، ما حتى حاجة، ما كنضرب الكاس انا وياك، نخرجوا نديروا نقتلوا عباد الله، بعيد عليك، انا بعيد عليك، فهمتي؟ انا كنهضر غير مع الناس، ما كنهضرش مع الحيوانات، كنهضر مع البشر اللي كيفهم، بشر كانسان. واحد الانسان 3 السوايع هو جالس ظهرو ديال هكا، واحد الانسان كيجي كيدير غير الجوالات، لا يقلب زبور مو شي واحد، لا يفرش شي واحد، كيدير غير الجو، كيهضر على راسو وكيدخل العاقه وكيزيد بحالو ديما. وعلاش حنا هك؟ علاش انا بهذه الطريقة؟ انسان كيجي وكيبذل واحد المجهود ويدير واحد ال programme، والناس تبارك الله من كل حدب وصوب كتدخل كتفرج وكتستمتع وكتهدى، ومن السالي تمشي عند واحد كيدير الجولة، كيدير غير جولة ونبقى نعطيه في الفاده، فهمتي؟ حشومه. حنا ما كنهضروش على شي واحد، كنهضر على راسي انا كانسان كندير live، عندي برنامج، فهمتي؟ فيه 3 السوايع في 4 السوايع، ما كندير جولات، ما كندير حتى حاجة، مرة فاش كترشق ليا ندير جولة. خاص انسان يفهم هذه القضية. غتشحن حوته ولا زرافة راه ما دارت لك حتى حاجة، يعني انت كتسيبورتي واحد حشومه، هذا هو اللي كاين. اما اللي ما عندوش مرحبا به، هذاك على اللي ما عندوش كنطلعو كنتعاون معاه. خصك تفهم واحد القضية، الناس اللي ما عندهمش انا في العيد صيفط لهم 4000 درهم باش يعيدوا بالحولي، الناس اللي ما عندهمش. وعاد الناس اللي طلعت عندي هنا وتعاونت معاهم من الداعمين ديالي، دير هادي في بالك. ومازال كنعاون الناس اللي ما عندهمش، وحتى اللي ما عندوش على راسي وعيني، على راسي نطلعو نعاونو نوقف معاه، واللي احتاجها مرحبا. ما كنهضرش مع اللي ما عندهم، اللي عندهم خوتي وحبابي وعلى راسي. انا كنهضر مع اللي عنده وبامكانه يشحن ويبدلك واحد le geste. ما قلناش صيفط الاسود، واحد الحوته، واحد الزرافه، واحد الطيارة، واحد داك كيدير le geste، le geste هذا هو اللي كاين. مادام واحد السيد كيكتب لي طلاب نمشيو نطلبوا واحد شوية، نطلبوا واحد شوية، حتى واحد السيد من الصباح كيكتب طلاب، فما يمكنش تحسب عليا غير هكاك، ضروري خصنا نطلبوا شي شوية. نطلبوا مادام هو كيكتبها وكيعاود يكتبها، نطلبوا حتى حنا شي شوية. غندير نطلب واحد 5 د الحوتات هنا، غنطلب ومن حقي نطلب واحد 5 د الحوتات. مادام هو كيكتب طلاب خصنا نطلبوها، حيت باش ما تحسبش ليا هكاك، فهمتي؟ مادام هو كيكتبها فخصنا نطلبها. هو كيكتب شي حاجة تقال عليا وانا ما كايناش، اللهم لا قلتيها تقال عليا ويكونوا الفلوس. انا غنطلب دابا هنا 5 د الحوتات، انا غنطلب 5 د الحوتات. شكون اللي غيعطيني الحوته الاولى نتابونو عنده؟ بسم الله على بركة الله. الله يزبر امك تنفرق عليك المرارة اللي عندك. شكون اللي غيدعم هاد الحوته الاولى وتابونو عنده؟ كاع اللي ما كيحملش الحقيد وكاع اللي ما كيحملش المحاسيد، هذه هي الفرصة فين تقبوا ليا ولاد حرام. شكون اللي غيفتتح لنا الحوته الاولى؟ يلا شكون اللي غيفتتح لنا الحوته الاولى؟ اي محقاد واي محساد، بغيتكم تعذبوهم ليا تخلي باباك يتركل. شكون اللي غيقصف هاد الحوته الاولى تابونو عنده؟ نشوفوا شكون هما الداعمين اللي كاينين معنا هنا. 10,000 في ال live. شكون اللي قادر يقصف هاد الحوته الاولى؟ الناس اللي لاباس عليهم هما اللي غيضربوا. ايه الناس اللي لاباس عليهم، ما كنت غضربتها راه غيضربوا الناس اللي لاباس عليهم، الناس اللي لاباس عليهم. هاو ها هي الحوته الاولى نيو مور، ها هو عنده 35 في ال level. يلا تعلق في البول يا ولد الصهيونية. يلا شكون مول الحوته الثانية؟ ها هو ديروا abonner نيو مور، داعم كبير 35 في ال level. شكون اللي غيدعم الحوته الثانية؟ الناس اللي عندهم الدعم اللي كيضربوا. دابا هاد 10,000 شكون اللي غيدعم هنا؟ الناس اللي عندها الفلوس، اللي عندها البينكا، الناس صحاب الفلوس، صحاب الاموال الطائلة، هما اللي غتضرب هنا. غتضرب انت يا الحازق، الحازق الحاقد، ماشي الحازق اللي قلبك زوين. اللي قلبه زوين ربي غايسهل عليه، اللي هو الحرام اللي مقطر. شكون اللي غيدعم الحوته الثانية؟ شكون اللي غيدعم الحوته الثانية؟ شكون اللي غيدعم الحوته الثانية؟ انا نوري نزبورمكم. ما كتبغيوش نتوما داك الانسان اللطيف الزوين، كتبغيو فيا داك الوحش لداخل. انا نخرجو مع امك. شكون اللي غيدعم هاد الحوته الثانية؟ بسم الله. اجي تفرج دابا، اجي نزبور امك تفرج. شكون اللي غيدعم هاد الحوته الثانية؟ نمشيو نتابونو عنده، خاصنا داعم. شكون اللي غيقصف الحوته الثانية؟ نمشيو نابونيو. شكون غيقصف الحوته الثانية؟ خاصنا داعم قوي. ها هو فرع زبور امهم، فرع زبور امهم، فرع زبور امهم. ها الثانية. شكون اللي غيدعم الثالثة؟ ديمامو. كلشي تابونا عند ديمامو، ديمامو من اللاعبين الكبار، كلشي تابونا عنده، الله يكبر به. ما كيعرف حوته ما كيعرف جوج، كيجي كيبقى غير يطرطق في لاستيك. ولا عزاء للحاقدين. شكون اللي غيدعم الحوته الثالثة؟ شكون اللي غيدعم هاد الحوته الثالثة؟ اعطيه الزبور مهم. جام، الله يا جام، جام درت لك abonner خويا، مرحبا بك. كلشي دير abonner للجام، الجام والجام. اللي داعم هنا راه غيبان، واللي ماشي داعم راه ما عندنا ما نديرو ليه. هنا كيبانوا صحاب الاموال، الناس خوتي الدراوش. بغيتو تعرفوا على الناس ديال الفلوس، ها هما غيبانوا لكم هنا. صحاب الفلوس ما يكذب عليكم حتى واحد في commentaire، ها هما صحاب الفلوس غيبانوا لكم هنا. اللي بان لك ضرب شي حوته سير abonner عنده. هادو هما الناس ديال التمخميخ. شكون اللي غيدعم الحوته الرابعة؟ الرابعة، الرابعة. شكون اللي قادر يبان معنا في الحوته الرابعة؟ حنا خصنا ها واحد لاباس عليه، ما خصناش كثرة الناس. ها واحد يضرب حوته هنا نابونيو. شكون اللي قادر؟ شكون اللي غيقصف الحوته الرابعة؟ اللي داعم وتبارك الله ميسر والفلوس موجودة غيبان هنا، تيبان لك كيضرب. شكون اللي غيدعم هاد الحوته الرابعة؟ سيروا عنده ابونيو. صافي كثرت الهضرة ما خداماش. اللي داعم فلوس موجودة راه غيبان لك كيضرب. شكون اللي غيدعم الحوته الرابعة؟ الحوته الرابعة. شكون اللي قادر يبان معنا في الحوته الرابعة؟ هنا اللي داعم راه غيضرب، اللي داعم راه غيضرب. الطوسكا لا، طوسكا هنا، هنا دايرين هاد الحوته. ارحب ارحب صبور ماك ديمامو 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 ديمامو. بقاتنا حوته، بقاتنا وحده. شي الداعمين كي دايرين ديمامو من قبيلة هو كيصرفق حوته من ورا حوته. باو باو. ديمامو توسكا، ديمامو توسكا. والله يا زبور امك تنخليك كترعب، والله يا زبور امك غنوريك، حيت انت ما بغيتيش تفهم بانه انت ما بغيتيش تفهم. انا غنفهمك، انا غنفهمك دابا شكون هما الرجال، شكون هما الابطال، وشكون هما الاسود. ياك بغيتيش تفهم. انا دابا غنوض لامك، غنوض، انا دابا غنوض على امك، انا دابا غنوض على امك. هنا غنشوفوا شكون هما اقوى الداعمين.